ازيكم عاملين ايه؟ ومعاكم مجدي خيري من قناه مجدي تك، والفيديو دوت برعايه تي بوكس. وكان معدات بقى من الشركات بقى، ما شركه ابل بتيجي تنزل منتج جديد فبتحاول بقى كده تعمل لك منتج بيبقى بسعره قليل وبنفس التصميم وبنفس الشكل. يلا يا صاحبي كده نشوف بقى السماعه النهارده اللي معايا، وهي ايربودز ماكس كوبي. وتعال نشوف كده المحتويات العلبه بتاعتها ايه، ومع كده نتكلم على التفاصيل بتاعه السماعه ونشوف ان هي تستاهل انك تشتريها ولا لا. ويلا يا صاحبي كده ايه، نفتح اول حاجه العلبه ونشوف المكونات بتاعتها ايه. وزي ما انت شايف كده يا صاحبي كده الكرتونه من بره، وتعالى كده نفتح ونشوف المحتويات اللي جواها. اول ما بتفتح كده الكرتونه بيجيب لك ورقه كده برضو شبيهه برضو للاصليه، والكيس هنا موجود فيه الاي او اكس والشاحن العادي، وموجود هنا في الكتالوج مكتوب برضو فيه شويه بيانات لازم تقراها، يعني هتفيدك وتعرفك يعني كل حاجه يعني ايه عن السماعه. وبس كده تكون كل حاجه موجوده هنا. وخلينا بقى ننتقل للسماعه ونتكلم عليها بقى ونشوف الامكانيات بتاعتها. وبص بقى يا صاحبي بقى كده خلينا نتكلم عن اول حاجه على التصميم بتاعها. بالنسبه هي جايه شبه ابل بالظبط في كل حاجه، بس في كام بقى اختلاف. هتقولي مثلا زي ايه؟ عندك 4 زراير في الجنب بتاعه التعليه وبتاعه التوطيه وبتاعه الباور وبتاعه انك ممكن تقلب. لكن انت عندك هنا في الاوريجينال اللي بيكون عندك بس زرارين، بتاع الفوليوم وبتاع الباور. لو جينا برده كمان نبص هنا من تحت، فهنا السماعه دي بتشتغل معانا بثلاث طرق. اول حاجه ممكن تشغلها عن طريق بلوتوث، وعندك هنا ممكن تشغل من الكارت الميموري، وهنا بتشيل مساحه 32. وعندك بقى الطريقه الاخيره اللي هي اي او اكس. فانا شايف ان دي حاجه كويسه جدا. عندك 3 حاجات ممكن تقدر تستخدمها. وبالنسبه هنا للبطاريه فيها 500 ملي امبير، وتشتغل معاك مثلا لمده 4 ساعات او 3 ساعات متواصلين، ولو حبيت مثلا تقعد معاك اكتر فعلى حسب استخدام ليك. وبالنسبه لمده الشحن بتاعتها فهي تقعد معاك ساعتين، من ساعتين لساعتين ونص عقبال ما بتشحن. لكن انا شايف بالنسبه هنا الخامات، وشايف هنا بالنسبه للامكانيات اللي هي جايه فيها بالنسبه لقيمه السعر بتاعتها، فهي جايه حاجه كويسه جدا. لكن بقى خلينا نتكلم اول على الصوت. وبالنسبه هنا للصوت بتاع السماعه فانا شايف ان هو كان كويس جدا، عشان الاسفنج ده انت اصلا اول ما بتلبس كده السماعه على ودنك بيبدا يعزلك شويه عن الاجواء اللي حواليك. وبالنسبه بقى هنا للصوت فانا شايف ان هو كويس جدا. وانا برده جربته في كام حاجه، جربته في الالعاب، وجربته وانا بتفرج على فيلم او بسمع موسيقى. فانا شايف ان البيز هنا كان كويس جدا، والتربو برده كان شغال كويس جدا. وبالنسبه للامكانيات بتاعتها فانا شايف ان هي تستحق الشراء. لو انت مثلا عايز تجيب حاجه شبه الاصليه ومعكش مثلا القيمه بتاعه الاصليه، فانت ممكن تقدر تشتري دي، بتديك نفس الشكل والامكانيات بتاعتها كويسه جدا. وبس كده يعني يعتبر مثلا دي كانت كل حاجه موجوده هنا. وعندك برده هنا كده السماعه زي ما انت كده بتشوف في الاوريجينال بتلف 360 درجه، لكن هنا زي ما انت شايف بتلف يعني زي ما انت شايف اهو بتلف، مش بتلف اللفه الكامله. بالنسبه هنا للسلاسه بتاعه السماعه فانا شايف برده ان هي كويسه جدا. وبس كده يعتبر دي كانت كل حاجه عليها. وطبعا بقى مش هقول لك ان الفيديو دوت برعايه تي بوكس، وعايزك برده بقى تخش تي بوكس لو انت مثلا حبيت انك تشتريها، فتخش مثلا تقول له ان انت تبع مجدي خيري، فهو ممكن يظبطك في كام حاجه. ساعات تي بوكس بيبقى عامل لك عروض. فانا بقى هسيب لك اللينك بتاع الشراء بقى تحت في الوصف. وبرده لو حبيت تسالني على اي حاجه فهسيب لك اللينك بتاع الفيس او الانستا تحت. واشوفكم بقى في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.